مرات تلقالك شخص لما تحس مرة بضعف من عنده تاخذ قوة، بس تدري وين المشكلة؟ لما يجرحك هو. ايش قد صعبة من تفقد ثقة بإنسان بس هو البقى، من تختنق تشتمه. المن أسولف خنقتك والغاثك نفسك كنت تقعد تفضفض يمه. منين تلقالك وفي لما يجرحك يعتذر ويرد وصبعه بسنه. ايش قد فشلت تشتاق البشر ملجوم قلبك منه. ايش قد فشلة من تضحك كذب وهنا تجيك الحسرة. ودك تسامح على الغلط، قول العفو عما سلف، بس شي طيب الكسرة. هنا أنا توصل مرحلة ما تدري شو تقرر بعد بين المحنة وجرحك. هنا أنا تبكي من القهر وتريد تذكره وتضحك. المشكلة دمعك نزل بسبب واحد تنتظر لما تضوجي يفرحك. تحاول تكابر والوجع ما تدري وين الضمة، مثل اليتيم بلا أبو، لا عنده أخت ولا أخو، والمقبرة تبوق أمه. هنا ضحكتك تختفي وتقضي الجقارة وتنطفي، بس حرقتك ما تطفى. تحاول الشطبة من القلب ولمن يلاقيك بدرب ودك كنت ما تعرفه. شي يفيدك الشق الصور وتغض نظر عن شوفته وتغفل عليك الغرفة. هو انت وياه تلتقي لمن عيونك تخفى.